عم الجراج اما وكما قلت والله الا الخير وطلع الخطيط اوكي خطيط تسلمنا بالله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، تقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام بمزيد من الأجر والمغفرة والثواب. صحة فطوركم. نرحب بالسيد المحافظ الولائي لقدماء الكشافة الإسلامية الجزائرية، ونرحب بالسيد مدير ديوان المركب المتعدد الرياضات، وأيضا رئيس جمعية أولياء التلاميذ مدرسة جمال الدين حفيظ، ونرحب بالسيد رئيس جمعية تواصل الأجيال لأشبال الغد. وبالتنسيق مع جمعية تواصل الأجيال لأشبال الغد، ندعو نائب محافظ الدوش السيد جابر نور الدين إلقاء كلمة في المناسبة. إذا فاتتني وهو صحافة الجميع. تقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام بمزيد من الاجر والمغفره والثواب. اذا كما قلت، هذا الافطار الجماعي المنظم من طرف اداره فول الشهيد بوزيد سعاد، الذي يدخل في اطار برنامجه السنوي، وهو الافطار على شرف الاعضاء الذين وفقهم الله لان يصوموا هذا العام المبارك، وكذلك ايتام ويتيمات الفول. إذا نتمنى لكم إقامة طيبة بين أعضاء فول الشهيد بوزيد سعاد، وكل عام وأنتم بخير، وإن شاء الله لنا مواعيد قادمة إن شاء الله. نائبنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أول شيء صحباتكم رمضان الكريم، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال والقيام ان شاء الله. اود في هذا المنبر ان نشكر قياده فوج بوزيد سعاد وقدماء الكشافه الاسلاميه الجزائريه على دعوتها لنا في هذه الليله. ان شاء الله تكون فوج مفتوح على بالنسبه ان شاء الله سيدي النائب المحافظ. ايضا نود اخباركم بان ان شاء الله جمعيه تواصل الأجيال لأشبال الغد سوف تكون لكم سند قاعدة تكون بوزيد سعاد ودعمنا مستقبلا إن شاء الله. وهذا سبب دعوتنا إن شاء الله. سوف تكون هناك إبداء اتفاقية شراكة بين الإدارتين. أشبال الغد على هذه الكلمة، ومرحبا بك في فوجنا، فوج بوزيد الشهيد بوزيد سعاد. جمع والتنسيق بين إدارة فوج بوزيد سعاد وجمعية تواصل الأجيال لأشبال الغد، ندعو السيد نائب محافظ الفوج القائد نور الدين جابو، والسيد رئيس الجمعية جمعية تواصل الأجيال لأشبال الغد من أجل إمضاء اتفاقية في هذا الشأن، فليتفضلوا مشكورين غير مأمورين. تجري من أجل العمل السيد نور الدين جابو، فليتفضلوا مشكورين غير مأمورين لإمضاء هذه الاتفاقية. الترحيب بكم ونقول صحافتكم أبرز. كل من محافظ الولاية وسيد المدير وخير محمد الهادي. تفضل خير محمد الهادي إلى كلمة بهذه المناسبة. والله هذه المناسبة سعيدة، جزي سنة صغير
تكافؤ عشناه زمانا بكل صراحه مع القيصري، وابتعدنا ابتعادا طول المدى، ولكن رجعنا اليوم بكل صراحه والله ما شفنا ديك الصدمه اللي كانت فينا مازال راهي فينا. والله انا نتمنى الاستمراريه في هذه الحركه بصراحه الشباب. ونشكر مازال القائد صالح ولا رئيس الجمعيه الحقيقه رئيس الجمعيه هو النائب الفوجي له على هذه الوقفه وهذه اللمه اللي كانوا لمه رمضانيه. ونشكر جميع الاعضاء اللي صايمين العام الجديد هذا. الله التوفيق ان شاء الله في المدرسه تاعهم وفي حياتهم. إذن حضور الكرام اليوم باسمي ومقامي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله نتشرف بحضورنا معكم الإفطار الجماعي للفوج منطقتنا قدماء الكشافة الإسلامية، والتي غنية عن التعبير لها نشاط واسع، والحمد لله أنا من أول المتابعين في الصفحة. نشاط دوري على مدار السنة، ذلك بالتوفيق والسداد ان شاء الله، والافعال النبيله التي تقومون بها من تربيه الاجيال وتكوين النشء على القيم الاسلاميه ما يساهم في تحضير اشبال ليصبحوا اطارات المستقبل ان شاء الله. نراكم اطباء ومعلمين، وليس بالجديد على الكشافه الاسلاميه الجزائريه. وان شاء الله رمضان كريم على الجميع، وتقبل الله منكم الصيام والقيام. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول المرسلين. تقبل الله منا الصيام والقيام. شاكرا في البداية رئيس الجمعية وكذلك محافظ الفوج، نائب محافظ الفوج، على الدعوة التي تلقيناها للإفطار الجماعي، على شرف القادة الصائمون الجدد، وكذلك تلقية القائد الجاري محمد واليتامى كذلك الإنسان. فبهذا الشهر الفضيل الذي هو شهر الرحمة والغفران، نسأل الله سبحانه وتعالى يتقبل منا الصيام والقيام، وأن نستفيد من هذا الصيام من الأهداف التي السامية التي يرمي بها هذا الصوم، من أهداف اجتماعية وكذلك أهداف إنسانية وأهداف دينية للفرد التي تجعله فردا صالحا إن شاء الله. كما نرجو من المولى سبحانه وتعالى يوفق القادة على أداء المهام في أحسن الظروف، وكذلك تقديم الفائدة للكشافين حتى يصلوا إلى بر الأمان إن شاء الله في حياتهم الدينية والدنيوية. شاكرا لكم مرة ثانية على الدعوة، ونحن دائما في الخدمة إن شاء الله، وتحية كشفية للجميع، وتقبل الله منا منكم الصيام. الاحتفال متواتر. إذن مرة أخرى نشكر السيد المحافظ الولائي والسيد المدير. إن شاء الله ما طولناش عليكم برك، إن شاء الله كنا خفاف عليكم. والأعضاء صيام إن شاء الله مبارك وكل عام. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدثا إلا استمعوه وهم يلعبون، لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا، هل هذا إلا بشر مثلكم أفتاتون السحر وأنتم تبصرون، قل ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم، بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون، ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون، وما أرسلنا قبلك إلا رجالا يوحى إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.